اهلا وسهلا الغزالة ديالي، السلام عليكم، الله يسعد الصباح. اليوم غادي نشارك معكم النهار فين جيت نخدم. بغيت نوريكم الطبيعة ديال هاد ال village اللي جيت ليه نخدم فيه. عجبتني الطبيعة ديالو، عجبني يعني البناء ديالو، عجبني المناظر الخلابه ديالو، وقلت علاش اللي ما نشاركش مع المشاهدين ديالي والمتابعين ديالي. كما كتشوفوا خوتي خواتاتي، يعجبكم المنظر. واش كيعجبكم حتى نتوما هاد المناظر بحالي ولا لا؟ غتخلوا لي في التعاليق ان شاء الله. الا كانت تعجبكم هاد المناظر غادي نزيد فين ما مشيت، غادي ان شاء الله نوريكم الطبيعة ونوريكم الفلاحة اللي كيقوموا بها الناس اللي كيتواجدوا في هاد البلاد اللي انا فيها. كما كنقول لكم ديما انا في اسبانيا، يعني في الاندلسيه فين كنقطن انا، وكنحب نشارك معكم يعني الطبيعة، الفلاحة، اي حاجة يعني كيديروا السكان ديال هنايا، حتى حاجة ما تمشي لكم. يعني نتوما تاخذوا فكرة على هاد البلاد، واخا ماشي فيها نوصل لكم يعني بزاف ديال الافكار، ونوصل لكم يعني بزاف ديال العادات والتقاليد، ويعني بزاف د الحوايج. لهذا خوتي خواتاتي هانتوما معايا ان شاء الله. كما كتشوفوا رانا خدامه واستغليت الفرصة واحد 10 دقائق جيت باش نفطر. كما كتشوفوا غادي نفطر في هاد البار اللي كتشوفوا هذا، ها هو ورايا هنايا. كتشوفوا خوتي خواتاتي راه الدنيا خاوية، ما كنلقاش شي واحد في الزنقة على قبل ال confinamiento، على قبل هاد الوباء. لهذا الناس يعني الوقاية خير من العلاج. لهذا كنصحكم خوتي خواتاتي ردوا البال لروسكم، والوقاية افضل من العلاج. كما كنت قلت لكم خوتي خواتاتي، كنت حضرت معكم واحد dessert، كنت حضرت معكم المرة الاولى واحد dessert اللي هنايا كيستعملوه في العشاء مع الجبن طري، وكنت شاركت معكم واحد dessert كذلك ديال السفرجل اللي سميتو compota. والاول كنت شاركت معكم لب السفرجل، لان هاد البلاصة اللي انا متواجدة فيها معروفة يعني بالفلاحه ديال السفرجل. كما كتشوفوا خوتي خواتاتي الناس راه حيدوا السفرجل، يعني قليل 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 اللي باقي ما حيدوش، قليل، لان هاد الوقت ديال السفرجل وهاد الوقت ديال الكاكي كذلك. لا لقيت من بعد، لا لقيت شي اشجار ديال ال fruta les fruits ديال الكاكي حتى هي غادي نصور معكم بحول الله. كما كتشوفوا حبيت هذيك النهار تكلمت لكم على السفرجل خوتي خواتاتي، ولكن ما صورتش لكم. لهذا نشوف لا باقي شي سفرجلات هنايا. كما كتشوفوا لا باقي، اييه ها هو باقي. كما كتشوفوا خوتي هنايا الوقت ديال السفرجل، ودابا الوقت كذلك ديال الزيتون. شي نهار غادي ندير معاكم واحد النهار يعني كيفاش هنايا كيقوموا بجني الزيتون، مادام الابن ديالي والاخ ديالي يعني خدامين في الزيتون، غادي نشارك معكم هنا كيفاش كيقوموا يعني بالاليات، وكيفاش كيعملوا هنايا جني الزيتون الاسود. دابا الوقت ديال جني الزيتون الاسود، الاخضر فات الوقت ديالو، ودابا راهم بادين في الاخضر. كما كتشوفوا خوتي خواتاتي شاركت معكم هاد الاشجار ديال السفرجل. كما كتشوفوا ها هما هي راه حيدوا السفرجل، غير شي شجرات اللي باقيين فيها شي وحدين كما كتشوفوا اللي ما كيوصلوش ليهم ولا ما نعرف مخليينهم على قبر هما يا لا احتاجوهم. كما كتشوفوا هنا راه كلشي هادشي. شوفوا خوتي هنايا السكن كيف داير، فكرني هنايا في السكن ديال دوك البلايص ديال الشاوان، النواحي ديال مراكش كذلك، دوك النواحي ديالنا ديال الشلوح، بحال هذاك الشكل كيبان ليا، بحال داك الشكل كيبان ليا. شوف ها شفتوا، ها هذاك الشيء اللي كيبان لكم الفوق راه ديما كنقول لكم هذاك الزيتون. دابا راه الموسم ديال الجني الزيتون كما كتشوفوا، ها هو ها هو. عجبني المنيضر، قلت علاش اللي ما نشاركش مع المتتبعين المشاهدين ديالي. كما كتشوفوا هادشي كله الاشجار ديال السفرجل هنايا، كلشي كلشي ها كلشي. اليوم توقاتني الخدمة في هاد ال village هنايا، صيفطوني هنايا يعني 8 لا روب ديال الصباح لقاتني انا هنايا. يعني عندي هنايا اليوم 6 ديال الناس. خصني نخدم معاهم، نأدي الواجب ديالي. واستغليت عندنا واحد 10 دقائق حتى 15 دقيقة كنخرج نفطر فيها كما كتشوفوا. المهم خوتي خواتاتي، وصلت لكم هنايا كما العادة. خوتي خواتاتي كما كتشوفوا راه جوج المسكريات، الكورو اجباري من الوقاية. Les gants يلا حيدتهم قبل ما ندخل، خصني ندير les gants، منين نكمل خصني نعاود ندير les gants جداد. كما كتشوفوا كما العادة الفطور ديالي ديما كما كتشوفوا، يعني الزيت كيعطوك القريعه ديالك، الطوسطاده ديالي، القهيوه ديالي. كما قلت لكم خوتي، حبيت نشارك معكم هاد الصور، هاد البناء، هاد الطبيعة في هاد ال village اللي انا اليوم عندي به العمل ديالي. حبيت نشارك معكم، عجبتني الطبيعة ديالو، عجبتني يعني الفلاحة ديالو. هاد البلايصه هادي مريت بها، عجبتني، حبيت نشاركها معكم كذلك. شوفوا اخوتي، انتم عندهم بحال دوك العادات والتقاليد ديالنا اللي كنديرو حتى حنايا في المغرب. شتو هما هذيك القضية اللي كنقولوا حنايا غادي نمشيو لواحد الصالح، واحد الاولياء، اولياء من الاولياء الصالح. حتى هما هنايا عندهم امكنه يعني بحال اللي كيعبدوها، كيزوروها. شي واحد اللي كان مريض كيجي ليها ولا. شوفوا انا دايزه من هاد البلايصه كما كتشوفوا انتم، انا دايزه ما يسحبليش، ها انتم انا دايزه من هاد البلايصه هادي غادية لواحد البلاصة اخرى. كنشوف هاد الشجيره هادي فيها هاد الياسمين هذا، فيه الريحة زوينة. قربت انا غير باش ناخذ واحد الوريده من هادو، وكتكون فيهم واحد الريحة زوينة. حتى كنشوف هنا الورد كنقول اش هاد الورد، ملي كنتكا هكا كنلقى، شوفوا ها شفتوا، يعني هذا راه عندهم هما كيعبدوه. هادي البرخن اللي كيعبدوا ماريا، وهذاك اللي قدامها راه خيسو. غادي نقرب لكم الصورة باش تشوفوا. فتمن شفتوا، ها هادي برخن ماريا، شفتوا، ها هي هادي برخن ماريا. وهذاك الوليد هو، اسمحوا لي انا راه دايرة الكمامة، وهذاك الوليد الصغيور راه هو خيسوس. كما عطيتكم هذيك المرة ديك المعلومة ملي كنت داخله الكليسيا، قلت لكم همايا عندهم الهيستوريا ديالهم، يعني عندهم بحال عندنا حنايا ديك القصة ديال عيسى بن مريم، هما عندهم خيسوس وماريا، هي هذه كيعبدوها. يعني فين ما مشيت لهاد البلايص ديال الاندلسيه كنلقاهم دايرين هاد ماريا وخيسوس. ها هي فين هي، حبيت باش نشاركها معكم كما كتشوفوا. هاد الطبيعة هذه حتى هي حبيت نشارك معكم هاد الطبيعة هذه، عجبتني. قلت علاش لي ما نشاركهاش مع المتتبعين ديالي. كما كتشوفوا كاينين شي طبيعات زوينين، كندوز من شي فيلا صغيور بالحق كتعجبني الطبيعة ديالو كما كتشوفوا. عندهم هنايا في هاد البلاصة اللي كنسكن فيها عندهم الماء موجود، عندهم العوينات بزاف، يعني فين ما مشيت كنلقى هادشي ديال العيون، هادشي ديال هنايا كيتسموا fuente الاسبانيوليه. هاد الفوينتيات هادو موجودين ديال الماء، يعني عندهم هنا في الاندلسيه يعني موجودين هاد المياه هادو. ميرا شفتوا على الطبيعة شحال زوينة. نشد عليكم من هنايا شفتوا على الطبيعة، شفتوا على منايدر، شفتوا على منايدر شحال زوين. ها هو، ها شد لكم من هنايا منايدر زوين. شوف كيف جا هادشي، شفتوا على الطبيعة. الطبيعة كتعجبني ما نكذبش عليكم، الطبيعة ديال الاندلسيه لا يعلى عليها هنايا، والله كتعجبني بزاف. شوف واحد البطيطه، ها هي واحد البطيطه كاع ما كتبان، دايرة بحال لونها بحال لون الحجر. شوفوا شوفوا شوفوا. شتو البطيطه كاينه وحيده هي اللي كاينه، ما عرفت منهم الاخرين يقدروا يكونوا هنا ما نشوفهمش. في اللون ديالهم بحال لون الحجر. شوف نصب هاد البطة ندير عليها غير شي طاجين ولا شي قتبان ولا قرقر قرقر قر قر كتاكل. شو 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 من دخلت، شو من دخلت، شو شو شو. على منيظر شحال زوين. Que bonito, que bonito, que bonito. Ven aquí, ven aquí, ven aquí, acércate aquí, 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 aquí. على الطبيعة واعرة. زوين هادشي. ويلي انا يمشي عليا الوقت وانا جالسة نصور. المهم كما كتشوفوا خوتي خواتاتي، انا صورت لكم هاد الطبيعة هادي، نتمنى تعجبكم هاد الطبيعة اللي كنشارك معكم. تخلوا لي في التعاليق واش نزيد نصور معكم هاد الطبيعة مرة مرة ولا اشنو الراي ديالكم. هنا حبيت نشارك معكم كما قلت لكم، دابا هذا راه موسم جني الزيتون، حبيت نشارك معكم. هنا الزيتون ها هو بدا كيكحل. هنا الاغلبية فين كنكون انايا كيحيدوا الزيتون كحل، والخضر حتى هوايا. دابا هذا الوقت ديال الكحل كما كتشوفوا. نشارك معكم. كما كتشوفوا هنايا الزيتون يعني راه بدا كيكحل، الناس راه خدامين. كتسمعوا واحد الصوت يعني ديال الماكن ديال الزيتون. هاد البلاصة لقيتها خاوية ما فيهاش الخدامة، قلت الله ما نصور لكم شي حاجة. كما كتشوفوا شوفوا هادشي راه كله زيتون. هنا كيبقى الزيتون حتى الاواخر ديال شهر 3 عاد كيسالي، يعني الموسم ديال جني الزيتون كله على حساب الاراضي، شهر 3 ولا شهر 4 عاد كيساليو هنايا الموسم ديال جني الزيتون. كلشي هادشي، كلشي كلشي كلشي. شوف فين وقفت انايا باش ناخذ لكم هاد الصور هادو. كما كتشوفوا. انا جيت من هذيك البلاصة اللي كتبان لكم، شفتوها هذيك الديور البيضين اللي شفتو، جيت انا من تمايا غادية لواحد ال pueblo اخر، وحبيت نوقف هنايا باش نصور لكم هاد الصور. هاد الطبيعة هادي انا كتعجبني، هاد الطبيعة والله كتعجبني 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 بزاف. شوف تبارك الله، شوف تبارك الله الزيتونه اش دايرة هنايا، شوف تبارك الله هاد الشجرة اش داير فيها هنا الزيتون. انا غادي نقربها لكم. شوف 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 تبارك الله، شوف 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 تبارك الله الزيتون. ومع ذلك راه خاصة الشتاء، خاصة الشتاء. يا ربي ترحمنا على قد النفع هادشي. خوتي خواتاتي، نهاية الفيديو. نتمنى الفيديو اليوم اللي شاركت معكم يعجبكم. قضيت معكم النهار ديالي، شاركت معكم الطبيعة اللي كنعيش حداها في الأندلسية. كنتمنى الفيديو ديالي يعجبكم. ما تنسونيش من اللايكات، ال partage مع الاصدقاء ديالكم، مع الاحباب ديالكم. اللي ما عندوش ملكة الحمرية يعمل لها اشتراك، يضرب الرنة باش يوصلكم الجديد ديال ملكة الحمرية. كنقول لكم موعدنا في فيديو مقبل بحول الله. السلام عليكم.